السلام عليكم أصدقاء صديقاتي، اليوم جيتكم بطبق تقليدي اللي هو الدولمة. درناه بالخضار بزاف شباب بنين ما شاء الله. نبداو في مقادير. Bon، عندنا القرن تاع الحار، تحبي ديريه تحبي تستغناي عليه. عندنا الخضرة راني فرغتها من الداخل كامل، درت courgette، درت بطاطا طرشي وقرنون. Poulet haché تاعي عندي bon moutarde، كمون، فلفل كحل، ملح، عندي شوية كمية من الروز، عندي بصل اللي كنت سكرفشتو، عندي شوية زيت، عندي حبه بيض، عندي معدنوس اللي قطعته رقيق. ولا هنا درت انا les carcasses، وكل واحد لك الاختيار، تحبي ديري مراوس تاع الدجاج كبار ديري. Bon، هنا درنا الزيت، نزيدو عليها الكمية تاع البصل اللي عندنا. نحطوها فوق النار تتقلى. نعاود نولي la farce تاعي. عندي ال poulet haché، نحط له كمية من الرز 3 مغارف ولا على حسب كمية ال poulet haché تاعك ولا. نزيدو عليها المغرف تاع la moutarde، نزيدو عليها شوية ملح. ما تنساش la moutarde راهي فيها الملح، ما تكثريش الملح. نزيدو عليها الكمون وكمية من الفلفل الاسود وكمية كذلك من البصل اللي كانت بقيت لي. نكسروا عليها الحبة تاع البيض تاعنا. ونزيدوا عليها المعدنوس. عصرة قارص، والان نجمع دوك المكونات كامل بيدي، نخلطهم مليح، نعجنهم مليح باش يدخلوا في بعضهم، باش يدخلوا في بعضهم بعض. نزيد لها حد ملعقتين تاع la chapelure ونبدا نجمع كامل المكونات بيدي. حتى نشوفهم تجانسوا مليح. Voilà كيما راكي تشوفي خلطتهم مليح bien comme il faut باش تدخل المكونات في بعضها بعض. دوك نبدا نفرسي في الخضرة تاعي، نفرسيها عادي. Voilà كيما كتشوفي. فارسيو ال courgettes، زيدو البطاطا، كامل الخضرة تاعنا فارسيوها. البنات ما تنساونيش explore، j'aime، les abonnés، وكومونتيو لي ايجابيا، خلوني نطلع بنت بلادكم. كل ما تدعموني كل ما نزيد نحط لكم وصفات ان شاء الله ما خير جدد ونكونوا moderne تقليدي كامل نحط لكم ان شاء الله باذن الله. voilà شوف كيفاش فارسيت هذيك الحبة تاع القرنون تاعي. ما تخافيش ما يزغطش كامل من بلاصتو كي تحطيه في المرقه باذن الله. درناها البيض la chapelure الروز، يعني ما تبقى لاصقه. لهنا كنت نسيت ما حطيت لكمش، ماشي نسيت عفوا، ما حبيتش نخرجها من قبل من ال congélateur باش ما ديكونجلاليش. الجلبانه نزيدوها باش نديروها في المرق تاعنا. كنت فارسيت لهنايا، كملت فارسيتهم ووليت ليكم. voilà نحطوها تقلى شوية مع داك البصل ونمرقو. نزيدو les épices تاعنا والملح. bon انا ما نحبش بزاف les épices، اللي حبت تزيد توابل الدجاج تقدر تزيد. ونمرقو خليها طيب شوية، ومن بعد بيد ما نغليه ونزيدو ديك الخضر تاعنا اللي كنا فارسيناهم. voilà نحطو كامل الخضر تاعنا. الطرشي نديرو من بعد نعاود نحيه، ماركيوني بالعاني باش شوية يشد هذاك البيض في الطرشي، نعاود نحيه نروح نقليه ومن بعد نعاود نولي لكم لهنا. voilà voilà قليت الطرشي تاعي، خليته برد لي شوية وجيت نقشرو، نحولو كامل القشور تاعو. نكمل كامل الكمية ونعاود نولي لكم. كملت قشرته، دوك نعاود ترميته في المرقه تاعي، كمل طيابو فيها. واخيرا طاب لي لهنا ما شاء الله، جات دولمه وعليها الكلام. بنينه، ننصحكم كامل تجربوها ان شاء الله باذن الله. وكما قلت لكم ما تنساونيش من les j'aime و les commentaires les abonnés. مزيدا من الدعم باش نقدر نطلع.